هذا السيد قال لك السيد يحشم. عاد شوي السيد يحشم. عرضو صاحبو يتعشى، هاو تعشى. ايوا الاخر قالوا ديروا لا كليت انا غير السما راك ماشي تجبد باطل ولا، وجيعان ميت وحشماني كله راني جيعان. قال له بدا صاحبي كول، هو كل شيء محطوط كول. قال له والله لا راني لهنا لهنا، ça veut dire ما بقاش فاين. قالوا والله حتى طول يدك. بداو ياكلوا خرم داك البنه هذوك واحد طيابها كيفاش يطربح الزوج لكمات هكذا سها على روحه. ها ودي نطلق الخبز، ها اللحم الهيط، الزيتون يسري الطبسي وخر كله زيد راه اللي مرة اللي سها على روحه خر حار. قال لي راني لهنايا كلا كاع هادي ما ياكلهاش حتى خمسة د الناس. تعرف اسمو؟ قال له الاخر قال له راسك يرفد. غلال هنا صارت تمشي هاد الماكلة.